وايمن سليم برقبه وضفر ريهام سعيد، بقارن مين بمين يهبل؟ لا كده هعتبرك اهبل بالنسبه لي. وبص يا حبيبي، ولا تستفزني ولا استفزك، بس ما تعملش نفسك صاحب حد والنبي. ابوس ايدك، وبعدين مش دي اللي معرفاك بيها يعني، والنبي خلاص ولا اي حاجه. وانا يعني انا راضيه كده، انا بالنسبه لي راضيه كده. بس بليز ما تقولش ان ايمن سليم ضفره برقبه ريهام سعيد. زينه جزمتها برقبه ريهام سعيد، والنبي بعت لها الفويسات وحياه مرض امك عندك. بتدافع عن مين يا حبيبي؟ عن واحده فجره؟ تاني هقولها لك، عن واحده فجره، عن واحده فجره اذا خاصم فجره. بتدافع عن مين؟ عن واحده فجره. طيب بتدافع عن مين؟ اقولها لك تاني مليون عشان تبعتها لها تاني. بتدافع عن مين؟ اذا خاصم فجر، مذكورة في القرآن، مكروهة، ربنا اداها كل حاجة وسلب منها كل حاجة. خليها كده، ربنا بيعذبها اكتر واكتر. اللهم لك الحمد. عندي ناس زي الفل حواليا. عيب لما تقول حاجة عذر اقبح من ذنب. ارجوك يعني، انا بعمل فورورد للاخبار، مش محتاجة انك تقولي الكلمتين دول.